كيفاش كلارا داو، البنت اللي كتقول لك خاصك تبغي راسك كيما نتيا، رقيقه، غليظه، طويله، قصيره، flat ولا curvy، قدرت تخسر reputation وال brand ديالها في مكامله 2 ديال السيمانات. في هذا الفيديو غادي نهضروا على شكون هي هاد كلارا داو اصلا، علاش الناس ما بقاوش تيبغيوها، واشنو كانت ردة الفعل ديالها على هذا الشيء. سلام، مرحبا بكم في this channel. باقي جديد شوية في ال domaine، داكشي علاش كنتمنى تخليو لي الاراء ديالكم في ال commentaire باش نقدر نحسن من ال qualité ديال ال contenu. كنتمنى تخليو واحد like و subscribe باش نعرف الا عجبكم الفيديو ولا لا. بلا ما نطول عليكم، اجيو نشربوا اتاي بالدارجه. كلارا داو هي واحد TikToker اللي تدير videos على feminism، body positivity، وكيفاش تبغي راسك كيف ما انتي. وال contenu ديالها كان موجه للبنات من كاع الاعمار، mais بالضبط البنات اللي ما بين 13 حتى ل 21 عام، وهاد ال détail مهم شوية بزاف من بعد. كانت مشهورة في تيك توك وكانت عندها واحد la chaîne في يوتيوب اللي غادي يجي نهار اللي غتبوستي فيها هاد الفيديو. الا كنتي من الناس اللي كيتبعوا lifestyle content، فهاد النوع تاع الفيديو غيجيك عادي من برا، mais الا جيتي تشوف شنو قالت من الداخل غتعرف علاش هاد البلبلة نايضه كاملة وعلاش الناس ولاو تيقولوا لها انت منافقه. mais قبل ما نهضروا على هذا الفيديو غنوريكم هاد الشورت هذا او ال reel اللي بوستاتهم حيت هما مهمين. في الفيديو اللي ناض عليه هاد الشيء كامل هو فيديو تاع النصائح باش تبقاي رقيقه، اللي من الاول تيريزي red flags. وما بين هاد النصائح قالت لهم خاصكم ترينيو وتاكلوا. نضحك معكم، بدات لهم الفيديو من الاول بانها بعض المرات كتنسى ما كتاكلش من اللي تتفيق حتى 7 ديال العشيه. هذيك الوقيته اللي حنا تنكونوا صايمينها هي كدوزها ناسيه ما كتاكلش وما حاسباش ليها وقت. وما حبساتش هنايا، بدات تقول لهم باللي كتمنع منعا باتا انها تبقى تاكل ما بين الوجبات، واللي سماتو هي بال snacking، وتاكل غير فاش كرشها كتبدا تضرها بصح بالجوع. ومن مورا كل نصيحة كتبقى تقول لهم باللي هادشي اللي تنقول انا متاكدة منه انه healthy. ما علينا، النصيحة الثالثة يمكن ما عرفت فين واصلين، هو انه الفطور، الغداء والعشاء ما ضروريينش. like ماشي فين ما كانت وقيت الماكلة خاص تنوض تاكل، خاص ما تاكل حتى تحس بالجوع نيت. واش نصائح اخرين اللي بحال هادشي. دابا غنجيو نهضروا على فين هو المشكل في هادشي كامل. à part انه هادو ما نصائح ما والو اللي عطات، المشكل تيبقى انه كما قلنا في الاول ال contenu ديالها موجه للبنات اللي باقين قاصرات، adolescentes، اللي يقدروا يتانفلونساو بها ويتانفلونساو بهادشي اللي تتقول ويديروا هاد النصائح، which is very dangerous حيت تيدير الامراض وبزاف د الحوايج اللي خايبين. الناس ناضوا ليها، ما بقاوش تيسيبورتيوها وولات غادا في الطريق لل cancellation. قالت اش ندير، اش ندير، اجي ندير عملية تجميل، ماشي في وجهها mais في البلاصة اللي باني عليها هي ال plateforme ديالها كامله. والسبب هو اللي قالته لنا في هذا الفيديو اللي بوستاتو. Yes, I did have a boob job. I know this might come as a shock because my whole page used to be about loving my flat chest and being confident with it. I literally built my entire career and following around that. So why did I do it? Am I crazy? Was everything a lie? Was I secretly insecure this whole time and just use body positivity as a way to make money so I could finally afford a boob job? No. Let me tell you the real reason why I did it. And it comes down to one word: fun. إيه، واش عندي ما نزيد انا؟ راه هي عطاتكم الجواب. هو بحد ذاته واحد الجواب اللي hypocritique بزاف، لحقاش كيفاش fun بالليل ونهار وانتي غير البارح كنتي تقولي باللي خاص تبغي جسمك كما هو؟ الا تبعتي هاد الخطوات اللي دارت هاد السيدة غتكون نجحتي في انك تفقد الثقة ديال ال audience ديالك من 2 تاع السيمانات حتى لشهر. كاينين طرق سرع اللي يخليوك تكنسلاو من نهار حتى اليومين، mais غنخليهم الحلقات الجايين. غتكون الحلقة ديال اليوم كتسالى هنا. كنتمنى يكون عجبك ال contenu وما تنساش دير s'abonner، like، subscribe، share، comment، المهم اي bouton بانت لك ديرها. نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.